Alors يا البنات، رجعت لكم بفيديو قنبله، رجعت لكم وجبت معايا جديد يا البنات. رايح نوري لكم المفاجاه. اقسم بالله يا البنات، اللي راهم يعانوا من الكلف ومن مشاكل البشرة الغير متوحدة ومن les traces نتاع الحب ومن كل مشاكل البشره، نقول لكم عليك غير تبعيني. راح نحط فيديو قنبلة وهو عبارة كيما راكم تشوفوا على هاد الكريمه. كريمة رايحة وفرت، الكريمة كنت دايرة عليها demande وراها متوفرة في الاسواق البنات، ورايحه نوريكم الزيت اللي يتخلط معاها. رايحة غدوه باذن الله نخرج ونشريه. والله والله يا البنات غير جرباته اختي وكان عندها كلف قديم في وجهها وصفى لها وجهها ورجع لها وجهها ارطب وكيما الحرير. رايحة نوريكم واحد الزيت ورايحه نديروا عليه البحث ورايحه نقول لكم ابحثوا عليه. ما عليكم غير دعموا للفيديو هذا، رايحة نلقى عليه تفاعل، رايحة نحطه عن قريب.